ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بن أبي علوي ووصولهم وفروعهم أن الله يؤلي درجاتهم في الجنة وأن يعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم الفاتحة إلى أرواح ساداتنا الصوفية المحققين والعلماء العاملين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يولي درجاتهم في الجنة وأن يعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم الفاتحة إلى سيدنا قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي الحداد طيب الرتيب ووصوله وفروعه أن الله يولي درجاتهم في الجنة وأن يعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم الفاتحة بأن الله يحفظ الحجاج والزوار والمسافرين من المسلمين في البر والبحر أجمعين أن الله يسحبهم السلامة ويردهم إلى أوطانهم سالمين غانمين معبودين مرجوكين في خير ولطف وعافية وأن الله يطيل أمرنا في طاعته ويشفي مرضنا ومرضى المسلمين وأن الله يجنبنا الفتن والمحن ما ظهر منا وما بطن. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
amwatil muslimina ajmaina amma warzuqna bihim husnal khatimah indal mauti bi afiyah wa baniyatil qubur wa tami kulli sur wa ma'mul wa salahis sana dhahira wa batina fi dini wa dunya wal akhirah dafiyatan li kulli syar jalibatan li kulli khair hasilatan li kulli maqsud lana wali walidina wali albabina wali masayyina bidini malutfi wal afiyah walan yatiyanna Allah wa yunawwiru qulubana wa qawalibana ma'atuqa wal huda wal afafi wal maut ala dinil islam bilam hinatin wa amtihanin biaki sayyidina wa aladi a'dadnana jamiatan likulli niyatin salihah wa ila qadratil habibi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Angkat tangannya. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yu'afi wa kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi anwa rizq wal futuhat ya basharul hadin man yasha hisab. Amin. يصل علينا لكل حلال واسع من كل جهة علينا لكل حلال واسع من كل جهة علينا لكل حلال واسع من كل جهة من غير غيبك بغير كل مخلوق وبين فضلك كرامك يا رحمن اللهم إنا نستحفظك ونستعيذك لنا وأبنا أنفسنا ولنا وعلى نفسنا أعبدنا اللهم إنا وهيهم بك نبيك وأمامك وجدك من جوارك من كل شر مريض كبير عنيد وعين وذي بغي من كل شر إنك على كل شيء قدير اللهم اهدنا بالتقوى والاستقامة واجعلنا من المنابة والمحال والمال إنك تسمع الدعاء اللهم اجعل قراءتنا حتى راتب المجلس سببا نصل مرادنا ببلوغ مقاصدنا بالامتنان والمحن عنا إن على كل شيء قدير اللهم اجعل قراءتنا هذا راتب في هذا المجلس سببا نصل مرادنا سببا لبلوغ مقاصدنا بالامتنان والمحن عنا إن على كل شيء قدير اللهم اجعل قراءتنا هذا راتب في هذا المجلس سببا لنصل مرادنا وسبب لبلوغ مقاصدنا والمحن أنا على كل شيء قدير اللهم بلغنا وبلغ أهلنا ولنا إلا ذات من الله الله وزين رسول الله لا إله إلا الله اللهم بلغنا وبلغ أهلنا ولنا إلا ذات في بيت الله وزين رسول الله لا إله إلا راتب وصاحبي اللهم بلغنا وبلغ أهلنا ولنا إلا ذات في بيت الله وزين رسول الله لا إله إلا Atau belakang sini ya? Belakang sini nih nggak apa-apa. Belakang motor saya. Sama-sama kami hormati, sama-sama kami muliakan kita, Al-Mukarram Ustaz yang berhadiah atas Allah Muhammadiyah. Amin, amin Allah. Amin. Sama-sama kami hormati, sama-sama kami muliakan. Zaman saat ini serta keluarganya kami senantiasa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Amin. Bapak, Ibu yang hadir, kita bisa selesai satu namun kita rasa
Bismillahirrahmanirrahim. Kalau yang punya air nanti bisa dibawa pulang nih buat cucunya ya, nah, diminumin atau anaknya. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى كل منهم والصحابة أجمعين ثم إلى الرحمن والغوث والصباداني سلطان الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسره العزيز ثم إلى جميع سادة الناس صوفية المحققين والأئمة المجتهدين والعلماء العاملين والشهداء والصالحين ومشايخنا الدين ومشايخ أهل البلدة أجمعين بأن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ثم إلى أرواح والدنا ومن انتسب إلينا ومن انتسب إلينا وأمواتنا خاصة آمين عامة خصوصا من لا ذكر لهم ولا ذكر لهم بأن الله يتبشرهم بالرحمة والمغفرة ويسلمهم الجنة وأن الله يرحمنا والمسلمين ويصلح أمورنا وإياهم ويجعلنا وأولادنا من أهل القرآن الكريم ويرزقنا وإياهم من القرآن الحكيم ورحم أصناف فنون العلم بأن الله الكريم يتقبل منا ومنكم قراءة ختم القرآن الكريم وما اشتمل عليه من التهليل والتسبيح والصلاة على النبي الكريم والقبول وتمام كل سؤال ونبي الخير المأمول مبرعا من اللغو والفضول وإلى الحضرة سيدنا رسول محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر لا إله إلا الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. هاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما لله ما في السماوات أستغفر الله العظيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل آل حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم
صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واهدنا وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا ختم القرآن ودعاءنا يا رب مولانا إنك أنت السميع العليم اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمات من القرآن كرامة وبكل آية من القرآن ألفة وبكل سورة من القرآن سرورا وبكل جزء من القرآن جزاء وبكل ربع من القرآن راحة وبكل نصف من القرآن نعمة وبكل ثلث من القرآن ثباتا وبكل رفع من القرآن رفعة وبكل فتح من القرآن فرحة وفتوحا وبكل كسر من القرآن كسوة وبكل وقف من القرآن وقاية اللهم ارزقنا بالألف أمنا وإيمانا وبالباء بهاء وبركة وبالتاء توبة وتوفيقا وبالساء سروة وثوابا وبالجيم جاها وجلالا وبالهاء حلما وحياء وبالخاء خشوعا وخشية وبالدال دولة ودليلا وبالزال زهنا وزكاء وبالراء رحمة ورجاء وبالزاء زهدا وزكاء وبالسين سعادة وذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل والنهار واجعله لنا هجة يا اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النار بحرمة القرآن ويسر علينا أمور الدنيا والآخرة وحسن مقاصدنا وفي جميع حاجاتنا العظيم واشفي جميع Baris paling bawah. Kita baca Fatihah dulu teruntuk penulis kitab Bidayatul Hidayah ya. Al-Fatihah fi hadzal kitab. Asy-Syaikh Al-Imam Al-Allamah Al-Arif Billah Ta'ala Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi wa ila arwahi masyaihina wa muallimina fiddin Asy-Syaikh Muallim bin Haji Muhammad Safi Hazan bin Haji Muhammad Saleh Raidi bin Haji Muhammad Saleh wa ila Muallim Ki Haji Benyamin Muhammad bin Haji Muhammad wa ila Ki Haji Abdul Hamid bin Haji Abdul Halim Ad-Dari wa ila Muallim Amin. Ki Haji Sofwan Jomin bin Ki Haji Idris Saikin wa ila Ki Haji Sarif Musa bin Abdul Rahim wa ila Ki Haji Rahman bin Ki Haji Mansur Fakhi wa ila Ki Haji Mansur Fakhi bin Haji Abdul Muin wa ila Kiai Satiri Adhari bin Adhari wa ila Mu'alim Rafi bin Fulan wa ila Ustaz Hanafi bin Fulan bi anna Allah yaghfir lahum wa yarhamuhum wa yu'ali darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairul hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu bid'atin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wa bis sanatil muttasili ilal imami rahimakumullah wa adaman naf'a bihi wa bi'ulumihi fid darini amin. Qala adabut tayammumi, adab tayamum. Tayamum ini adalah pengganti wudu. Temu ndak halamannya? Fa in ajazta anisti'malil ma'i, jika engkau tidak mampu untuk menggunakan air, lifaqdihi ba'da talabi, karena sebab ketiadaan air setelah mencari, dia mencari air tidak ada, ya, jadi susah airnya. Kalau sekarang lagi banyak nih air ya. Auli uzrin min marodin, ya, atau karena sebab uzur dari sakit. Jadi kalau kita sakit boleh tayamum, ya. Misalnya kena air, ya, meriang, ya, boleh tayamum, ya. Aulimaniin minal busuli ilaihi, karena sebab ada penghalang, ya, maniin penghalang, ya, minal wusuli ilaihi, untuk sampai menuju air, ya. Jadi dia mau wudu, mau menuju ke air, ya. Kemudian min sabuin au habsin, ada binatang buas, atau dia lagi di penjara, ada air cuma ada binatang buas. Nah, jadi kan takut khawatir, ya. Kita boleh tayamum. Atau di dalam penjara, penjara kan tidak boleh keluar, ada sipir yang menjaga, ya. Nah, kita harus tayamum mau sholat. Au kanal ma'ul hadiru, atau sebab air yang ada dibutuhkan, ya, tahtaju dibutuhkan, ilaihi, yaitu karena dahaga, awali atsin rofikika, atau dahaga temanmu. Ada teman kita lagi kehausan, air cuma 1 gelas nih, seharusnya bisa buat wudhu. Jadi kita utamakan dulu tuh yang haus itu, karena untuk menyelamatkan nyawanya. Kalau dia nggak minum, mati dia. Au kana milkan ligoyrika, atau sebab air yang ada milik orang lain, ya. Walam yuba illa bi aksari min samanil misli, dan tidak dijual tuh kecuali dengan harga yang lebih tinggi. Ada orang punya satu air nih, ya, bisa kita pakai buat wudhu, cuma aja jualnya mahal. Pasaran misalnya 5.000, ya jual 15.000. Kita kan merasa keberatan. Nah, boleh kita wudhu karena sebab airnya yang dijual mahal. Au kana bika jarohatun, ya, atau sebab dirimu itu kena luka sakit, ya, sakit. Suatu contoh, kita jatuh misalnya atau ditabrak, kan diperban tuh. Kata dokter jangan kena air dulu, ya, nanti akan sakitnya lebih parah. Nah, boleh kita untuk bertayamum, ya. Takhofu, khawatir tuh dengan kalau kita pakai air, ala nafsika, atas diri kamu, ya. Pasbir hatta yadkhula waqtul farido, ya. Maka bersabarlah, pasbir, maka bersabarlah, hatta yadkhula, sampai masuk waqtul farido, waktu salat fardu. Jadi tayamum itu mesti masuk waktu dulu. Nih kita mau sholat zuhur, tapi kita mau menggunakan tayamum karena ada sebabnya tadi. Sebabnya kan banyak.
kita lagi di penjara, atau tadi kita badan kita ada yang anggota tubuh kita ada yang sakit, nggak boleh kena air kata dokter, nah kita tayamum tuh ya, boleh ya. Nah itu tayamumnya dilaksanakan setelah masuk waktu. Kalau belum masuk waktu nggak sah. Summaksid so'idan thayyiban ya. Kemudian tujulah tanah yang halal. Tanahnya kita ambil tanah ya, atau debu gitu ya. Kalau tanahnya agak ini dihaluskan dulu, taruh plastik ya, kemudian dihaluskan pakai palu ya. Khalisan tahirul layin, yang ada debunya, debu yang murni ya. Bikapaika doman baina asobik ya. Debunya itu yang suci. Padrib, maka pukullah alaihi, atas debu tersebut, bikapaika, yaitu dengan kedua telapak tanganmu, baina asobik, yaitu di antara kedua jarimu. Maksudnya gini, ini udah ada debu ya, ini tangan kita ginikan tuh, set, nah ya, kemudian ditepukkan gitu ya. Setelah itu digini, ya biar debunya ya. Ya. Awin stibahati pardis sholat, atau untuk membolehkan keparduan sholat. Awis tibahati, atau membolehkan keparduan sholat. Wamsah bihima, dan usaplah wajahmu. Jadi yang pertama adalah wajah kita yang kita basuh ya. Kullahu ya, seluruhnya. Marotan wahidan ya, yaitu satu kali. Wala tatakallaf, dan janganlah engkau memaksa ya, isolal bubari, yaitu melaksanakan diri menyampaikan debu, ila manabitis sya'ri, yaitu ke tempat tumbuhnya rambut ya. Khofa au kasupa, baik yang tipis maupun yang tebal.